the man to beat me haven't been born yet. And I'm better now than I was when you saw that 22-year-old undeveloped kid running from Sunderland. I'm experienced now, professional. Charles been broke, been lost, knocked down a couple times. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع الإخوة المتابعين تاع قناة ليكسبير مرة أخرى فيديو جديد. في لا بلاي ليست نتاع لي نوسيون غادي نشوفو في هاد لا فيديو لا نوسيون تاع لي زيكار دو كونفيرسيون. غادي نديرو ديفينيسيون نتاع لي زيكار دو كونفيرسيون، نشوفو لي تيب نتاع لي زيكار دو كونفيرسيون اللي كاينين، وغادي نديرو من بعد واحد لوكا باش نفهمو ليكريتور كونطابل. نورمالمون في لا بلاي ليست تاع لي نوسيون كنا بغينا نشرحو غير لي نوسيون، يعني لي كونسيبت اللي كنتلاقاوهم في لو دومين تاع لا جيستيون تاع ليكونومي، ولكن في لو كان تاع لي زيكار دو كونفيرسيون خص ضروري نديرو ليكريتور كونطابل باش نفهمو مزيان لا نوسيون تاع لي زيكار دو كونفيرسيون. خص ضروري نعرفو كيفاش نديرو لا كونطابيليزاسيون. داكشي علاش في هاد لا فيديو غادي نفهمو اون ديتاي ليكار دو كونفيرسيون باسيف، باش لا فيديو اللي جايه نديرو واحد لو كا براتيك، عاد من بعد نشرحو ليكار دو كونفيرسيون اكتيف ونديرو كا براتيك باش نفهمو مزيان. À la clôture de l'exercice, les créances et dettes libellées en monnaie étrangère sont converties en dirhams sur la base du cours de change en vigueur à la fin de celui-ci. يعني أنه parmi les travaux d'inventaire يعني اللي كنديروهم في le 31 décembre من l'année، يعني في التالي ديال العام عندنا لي زيكار دو كونفيرسيون. قالوا لنا في التالي ديال العام يعني على كلوتور دو ليكزيرسيس كونطابل في التالي ديال العام دوك لي كريونس وليدات اللي كيكونوا عندنا en tant qu'entreprise كيكونوا عندنا بدي موني اللي كيكونوا étrangères par exemple دولار اورو دولار كنديان ايتترا، خاص نديروا لهم لا كونفيرسيون للدرهم يعني العمله ديالنا، لحقاش في لي كونط نتاعنا في البيلون في سي بي سي في لي كونط كاملين كنتعاملوا بالدرهم، لحقاش هي العمله ديالنا، هي العمله المحليه ولا العمله نتاع البلاد ديالنا. دونك خصنا نديروا لا كونفيرسيون تاع لي كريونس او لي ديت للدرهم اللي كيكونوا بدي موني étrangères. على اي اساس نديروا هاد لا كونفيرسيون؟ خص نديروهم على اساس نتاع لا ديرنيير باريتي دو شونج اللي كونستاتيناها في الاخر نتاع ليكزيرسيس. داكشي علاش كتبنا هنايا sur la base du cours de change en vigueur à la fin de celui-ci, à la fin de l'exercice comptable. Les fluctuations du taux de change donnent naissance à des écarts de conversion actifs ou passifs constituant des postes du bilan. يعني أنه كما كنعرفوا لي باريتي دو شونج كيتبدلوا، يعني باغ اكزومبل الدرهم او لورو نتاع اليوم ماشي هو الدرهم بارابور لورو منا لواحد الشهر ولا قبل الشهر، دونك دائما كيكونوا دي فليكتواسيون. دونك الا باغ اكزومبل واحد لونتربريز باعت لواحد لو كليون اللي كيكون اوروبيان باعت له بلورو في واحد لا دات، هو غادي يخلصها نورمالمون بلا موني ديالو، ولكن سوبوزيو بلا ما باعت له اكريدي يعني غادي يخلص من بعد. هي من دير في لا كونطابيليتي ديالها باغ اكزومبل فون دو مارشانديز، غادي تكريديتي فون دو مارشانديز ودير في الديبي كليون لحقاش راه عندها كريونس فيزافي لهاد لو كليون. هنايا غادي تكونستاتي لا كريونس بواحد لو كور دو شونج اللي غادي يكون في ديك لا دات، ولكن في الاخر نتاع العام في لا كلوتور دو ليكزيرسيس غادي دير لا كونستاتاسيون نتاع لا كريونس اللي عندها بلا موني ديالنا يعني بالدرهم، ولكن سور لا باز ديال داك لو كور دو شونج اللي غادي يكون في لو 31 12 من لاني. فورسيمون غادي تكون واحد لا فارياسيون ولا واحد لا فليكتواسيون نتاع ديك لا باريتي دو شونج. داك ليكار اللي غادي يكون ما بين لا باريتي دو شونج الاولى والثانيه كيتسمى ايكار دو كونفيرسيون، يعني هو واحد الفارق نتاع التغير ديال لا باريتي دو شونج. هذا الفارق هذا كيمثل واحد لو بوست نتاع لو بيلون اللي كيتسمى ايكار دو كونفيرسيون سوا اكتيف سوا باسيف. غادي نشوفوا الفرق بيناتهم. Un écart de conversion passif correspond à un gain latent. C'est une diminution des dettes ou une augmentation des créances. Donc l'écart de conversion passif قالوا لنا هو un gain latent. Un gain latent هو واحد الربح اللي كيكون sous-jacent، يعني يكون مازال عاد ما تحققش. نقدروا نقولوا un gain invisible، يعني ممكن اننا نربحوا في ديك لا باريتي دو شونج اللي تغيرت. كيفاش نربحوا؟ عندنا soit une diminution des dettes soit une augmentation de créances. Donc في لي دو كا الا نزلوا لي دات اللي عندنا دونك رانا ربحنا لحقاش غادي نخلصوا قل ما كنا من غادي نخلصوا قبل. الا كانت عندنا augmentation de créances لو كليون نتاعنا غادي يخلص اكثر ما كان خصو يخلص لحقاش ربحنا في لا باريتي دو شونج.
Le deuxième cas, un écart de conversion actif correspond à une perte latente, c'est une diminution des créances ou une augmentation des dettes. Donc l'ex نتاع l'écart de conversion passif. L'écart de conversion actif هي une perte latente, هي يعني خسارة ممكنة محتملة، خسارة كامنة اللي كتنتج على soit une diminution de créances لحقاش إلا هودو les créances نتاعنا on va recevoir moins qu'on avait constaté. Donc غادي نتحصلوا على واحد les créances اللي قل من دوك les créances اللي كونستاتيناهم في الاول. ولا في لو دوزيام كا augmentation de dette غادي خصنا نخلصوا اكثر ما كان خصنا نخلصوا لحقاش لو كور دو شونج تبدل. باش نفهموا مزيان غادي نديروا illustration نتاع l'écart de conversion passif كما قلت لكم في الاول. غادي نبداو بلي زيكار دو كونفرسيون باسيف ونشوفوا لو بروميير كا اللي هي لو كا نتاع l'augmentation de créance. Donc supposons هذا هو l'axe de temps. عندنا هنايا l'exercice n يعني العام n وهنايا l'exercice n plus 1 العام اللي جاي. دونك هنايا غادي تكون فورسيمون لو 31 ديسمبر من لاني n يعني هنا في هاد لا دات اللي كنديروا لي طرافو دانفونتير. في لو 15 9 ان يعني في هاد لا دات هادي بعنا لا مارشانديز حنايا اون طونك انتربريز بعنا واحد لا مارشانديز لواحد لو كليون لي اترونجي. سوبوزون بلا ما هاد لو كليون ايت امريكان بعنا لواحد الميريكاني كليون امريكان بعنا له لا مارشانديز في لو 15 سبتمبر من l'année 1. Supposons بلا ما لو بري نتاع لا مارشانديز كيساوي 5000 دولار 5000 يو اس دي ولو كور في هاد لا دات في 15 من شهر 9 ان هو هذا يعني 1 يو اس دي 1 دولار كيساوي 9.45 درهم. في الاخر نتاع ليكزارسيس لو 31 12 ان لو كور تبدل ولا 1 دولار يساوي 9.61 درهم. دونك في هاد لا دات هادي بعنا لا مارشانديز ا كريدي كنعاود بعناها ا كريدي. في لو 15 سبتمبر ان بعنا لا مارشانديز اللي القيمه ديالها 5000 دولار ا كريدي لهاد لو كليون امريكان ولو كور دو شونج كان يساوي 9.45 يعني 1 دولار يساوي 9.45 درهم. في لو 31 12 من لاني ان لو كور تبدل 1 دولار ما بقاش يساوي 9.45 ولكن ولا يساوي 9.61 درهم. يعني وشنو انه لو دولار ابري د لا فالور يعني غلا. هنايا كان خصنا غير 9.45 الا بغينا نقراو هكذا خصنا غير 9.45 درهم باش نشريو 1 دولار. هنا ولا خصنا 9.61 باش نقدروا نشريو 1 دولار. يعني سوا لو دولار ابري د لا فالور سوا لو درهم ا بيردو دو لا فالور. نقدروا نقولوا بهاد زوج تاع السياق. دونك حنا نورمالمون بعنا لهاد لو كليون امريكان بعنا له ب 5000 يو اس دي ولكن حنا لا كريونس نتاعنا غادي اون فا ريسيفوار دي درهم. هو من غادي يخلص 5000 يو اس دي هو غادي يخلص بالدولار. لو كان خلصنا في هاد لا دات غادي نديرو 5000 في هاد لو كور غادي تعطينا يعني لو بري اللي غادي نحصلوا عليه. ولو كان يخلصنا في هاد لا دات غادي نديرو 5000 في هاد لو كور يعطينا لو بري اللي غادي نحصلوا عليه. دونك فورسيمون هنايا في لا دات نتاع لو 31 ديسمبر 1 غادي نتحصلوا على اكثر على ما كنا نتحصلوا عليه في لا دات نتاع لو 15 9 1. دونك فوالا لو 15 9 1 لا كريونس بالدرهم كتساوي 5000 نديرو لا كونفرسيون للدرهم في 9.45 عطاتنا 47250 درهم. وفي لو 31 12 يعني في لا فان ديال لاني في لا كلوتور دو ليكزارسيس لا كريونس بالدرهم كتساوي هاد 5000 في هاد لو كور اللي هو 9.61 عطاتنا 48050 درهم. دونك كيما شفتوا لا كريونس لي بيلي بالدرهم بحال اللي طلعت لحقاش لو كور دو شونج تبدل وحنا ربحنا في هاد لا باريتي دو شونج. دونك لا ديفيرونس ما بين هاد لي دو فالور كتسمى ايكار دو كونفرسيون باسيف اللي في هاد لو كا كيساوي 800 درهم. دونك في هاد لو بروميير كا هي اوغمونطاسيون دو كريونس. علاش؟ لحقاش حنا بعنا بالكريدي والكليون ديالنا كان غادي يخلصنا حتى من بعد. في لا كلوتور ديال ليكزارسيس شفنا بلا ما لو كور دو شونج تفاريا الصالح ديالنا لحقاش تبدل وحنا اللي ربحنا في هذيك لا فلكتواسيون تاع لا باريتي دو شونج. داكشي علاش كونستاتينا واحد لو غان لاتون يعني غان اللي هو بروبابل نتاع 800 درهم اللي كنسموه ايكار دو كونفرسيون باسيف في لو بيلون.
l'écriture اللي غادي نديروها في لو 31 12 ان كتكون على هذا الشكل. كنديروا ديبي كليون لحقاش زادت لا كريونس طلعت وكنديروا في لو كريدي واحد لو كونت اللي كيكون في لا كلاس 4 كيتسمى اوغمونطاسيون دي كريونس سيركولونت هو ايكار دو كونفيرسيون باسيف بلو مونطون تاع 800 يعني داك لا ديفيرونس لي بيلي نديرو enregistrement du gain de change latent sur créance du client ونديرو لو نو ولا لو نيميرو ديالو باش نفهمو مزيان. ها شنو كان هذه هي لا سيتوياسيون اللي كانت في الديبار يعني في لو 15 9 ان لحقاش خدمنا بداك لو كور دو شونج اللي شفناه في لو 15 9 ان دونك لا كريونس توتال كانت هي 47250 ولكن في لا كلوتور دو ليكزارسيس اون كونستاتي واحد ليكار داك ليكار زاد طلع لا كريونس داك ليكار هو نتاع 800 اللي كونستاتيناه في لا كلوتور دو ليكزارسيس يعني في لو 31 12 ان خص باش تكون اكريتور ايكيليبري خص نديرو في لو كريدي نتاع واحد لو كونط اخر نفس لو مونطون وهاد لو كونط هو 4701 اللي كيتسمى اوغمونطاسيون دي كريونس سيركولونت اللي نتلاقاو في لا كلاس 4 نفس الشيء في لو 31 12 ان هذه هي لوبيراسيون اللي صرات يعني اون ا ديبيتي كليون كريديتي اوغمونطاسيون دي كريونس سيركولونت لحقاش ربحنا في لا باريتي دو شونج هذا سي ان ايكار دو كونفيرسيون باسيف ou plus précisément augmentation des créances circulantes. Le 1er janvier N plus 1, يعني الغد عليه خص نديرو la contrepassation, on va extourner l'écriture, la contrepassation تاع l'écriture, غادي نديرو l'inverse, غادي نديرو augmentation des créances circulantes, on créditio le client, le même montant. On va faire l'annulation de l'écart de conversion passif. لحقاش ديك ليكريتور درناها في لو 31 12 ان نورمالمون ديك لا كريونس مازال ما تونكيساتش مازال ما خلصناش ايفيكتيفمون ولكن حنا كنديرو غير واحد ليكريتور كونطابل غير باش حنايا كنحاولوا نحترموا واحد لو برينسيپ تاع لا سيباراسيون دي زيكزارسيس بور ريفليتي اون ايماج فيديل دو باتريمون دو لونتربريز داكشي علاش كنديرو لا كونستاتاسيون نتاع لي كريونس وليدات بلا موني ديالنا sur la base du cours de change en vigueur à la clôture de l'exercice يعني غير باش نعطيو واحد ليماج فيدال لونتربريز نتاعنا يعني الغد ليه يعني في ليكزارسيس الجاي صافي ان بلعناه في ان بلس 1 خصنا انوليو ديك ليكريتور اللي درناها دونك داكشي علاش ديبيتينا اوغمونطاسيون دي كريونس سيركولونت وكريديتينا كليون بلو ميم مونطون هو 800 دونك لا سيتوياسيون كانت هي هذه في 31 12 ان اون فا انولي ديك ليكريتور اللي درناها في لو 31 12 ان دونك اون فا كريديتي كليون et débiter l'augmentation des créances circulantes بلو ميم مونطون اللي هو 800 في هاد لا بلاي ليست كيما قلت لكم نحاولوا نشرحوا غير لي نوسيون لحقاش لي زيكار دو كونفيرسيون ما يوقفوش هنايا لو تريتمون كونطابل ديالهم عاد فيه ما يدار غادي نشوفوا هادشي في لابليكاسيون لحقاش هنايا رانا درنا لانولاسيون تاع ليكريتور اللي درناها في لو 31 12 ان نهار اللي خلصنا داك لو كليون هادي تكون تما واحد ليكريتور اخرى هادي بيان سور حنا ديجا عندنا لو كليون في الديبي لحقاش سي اون كريونس هادي ملي خلصنا اون فا انولي لو كليون اون فا ديبيتي باغ اكزومبل لا بنك الا درنا فيرمون اون فا ديبيتي لا بنك الا كانت شي ايكار تمايا ما بين لو كور الاول يعني داك لو كور اللي شفناه في لو 15 9 ان و لو كور في لا دات فاش خلصنا تما الا خسرنا غادي تكون واحد la perte de change ou là il y a un gain de change il y a des classes de compte de résultats le compte de produits et de charges يعني soit يكون في 7 soit يكون في 6 لحقاش في هذا لو مومون ملي غادي نخلصوا نيشان صافي تما لا بيرت ولا لو غان تحقق نيشان يعني ما كان لا ايكار دو كونفيرسيون بروبابل لا غان لاتون لا بيرت لاتونت يعني تكون ان غان افيكتيف ولا اون بيرت افيكتيف نشوفوا لو دوزيام كا هي la diminution de dette. Toujours l'écart de conversion passif. لحد الآن في هاد لا فيديو غادي نشوفوا غير l'écart de conversion passif. فيه زوج ديال لي كا. لو بروميير كا هي لو كا ديال l'augmentation de créance اللي شفناها وغادي نشوفوا دروك لو دوزيام اللي هي لو كا ديال diminution de dette. Toujours نبداو بلو شيما. دونك هذا l'exercice 1 و l'exercice n plus 1 وفي لا دات ديال l'inventaire le 31 12 n. Supposons maintenant que l'entreprise, le 17 août N, شرات la marchandise, حنا en tant qu'entreprise, شرينا la marchandise, بواحد le prix اللي هو
2000 euros شريناه ب 2000 اورو على واحد لو كليون ايترونجي شريناه اكريدي لو كور في ديك لا دات في لو 17 8 ان كان 1 اورو كيساوي لنا 10.85 درهم وفي لو 31 12 ان يعني في لا دات ديال لانفونتير 1 اورو ولا كيساوي لنا 10 درهم فاصله 7 يعني ان لورو القيمه ديالو نقصت لحقاش هنايا في لا دات الاولى في لو 17 8 هنايا باش نشريو 1 اورو كان يخصنا نخلصو 10.85 درهم في لو 31 12 باش نشريو 1 اورو كان ولا يخصنا غير 10.7 يعني نقصت الكميه ديال الدراهم اللي كيخصنا باش نشريو 1 اورو دونك هنايا نقدروا نقولوا بلا ما لو ديرام بري دو لا فالور ولا l'euro a perdu de la valeur. Donc il a بغينا نشوفوا لا ديت لا سيتوياسيون ديال لا ديت ديالنا ليبيلي اون ديرام في لو 17 اوت ان في هاد لا دات غادي نقبضوا لو مونطون تاع لا ديت اللي هو 2000 نضربوه في لو كور اون فيغور في ديك لا دات 10.85 عطانا 21700 درهم نكومباريو هاد لا ديت ولا هاد لو مونطون مع لو مونطون نتاع لا ديت و 31 12 ان بهاد لو كور دونك غادي نضربو 2000 اورو في 10.7 درهم هو هذا عطانا 21400 درهم دونك كاينه واحد لا ديفيرونس كاين واحد ليكار هنا عندنا ايكار دو كونفيرسيون توجور باسيف اندوي باغ اون ديمينيسيون دو ديت لحقاش نزلوا لي ديت هنا في لو 17 8 ان بحال اللي كنا نخلصوا هاد لو مونطون ولكن بما ان لو كور نزل ولينا نخلصوا غير هذا يعني كما كتلاحظوا بحال اللي نقص لو مونطون تاع لا دات اللي علينا هذا كيتسمى écart de conversion passif ou plus précisément diminution تاع les dettes. بالنسبه l'écriture comptable toujours في 31 12 من l'année كنديروا fournisseur في الديبي 44 11 وفي الكريدي diminution des dettes circulantes. الفورنيسور نورمالمون كيطلع في لو كريدي وكينزل في الديبي هذه سون ريغل لحقاش الفورنيسور هو كلاس 4 لا كلاس 4 كيطلع في لو كريدي وكينزل في الديبي داكشي علاش بما ان عندنا ديمينيسيون تاع لي ديت دونك اون فا ديبيتي فورنيسور بداك لو مونطون تاع 300 اون كونتربارتي دو 47.02 كيتسمى ديمينيسيون دي ديت سيركولونت enregistrement du gain de change latent sur créance du client باش نفهموا كان عندنا في لا سيتوياسيون دو ديبار يعني في لا دات نتاع لو 17 8 ان كان عندنا هاد لا ديت الا بغينا نديرو اون ديت لي بيلي اون ديرام في لو 31 12 ان كونستاتينا واحد ليكار نزلت ديك لا ديت اللي كانت عندنا بهاد لو مونطون تاع 300 داكشي علاش خاص نديبيتيو لو فورنيسور في هاد لا دات نتاع لو 31 12 ان لا كونتربارتي هي diminution de dette circulante يعني écart de conversion passif بنفس لو مونطون نتاع 300 لا دات نتاع لو 31 12 من لاني ان كيما قلت لكم لو تريتمون تاع لي زيكار دو كونفرسيون ما يوقفش هنايا لحقاش في لو مومون دو ريغلومون باغ اكزومبل حنا اون طونك انتربريز نهار اللي غادي نخلصوا لو فورنيسور من غادي نخلصوا لو فورنيسور تما غادي نديروا كونستاتاسيون نتاع لا بيرت ولا نتاع لو غان دو شونج اللي كيكونوا غيال هادشي غادي نشوفوه في ابليكاسيون باش نفهموه مزيان دونك لو لوندومان توجور في لو 1er جونفي من ان بلس 1 كنديروا لانولاسيون تاع ليكريتور اللي درناها في لو 31 12 من لاني ان دونك اون فا اكستورني ليكريتور اون فا ديبيتي ديمينيسيون دي ديت سيركولونت اي كريديتي فورنيسور بلو ميم مونطون اللي هو 300 دونك انولاسيون دو ليكار دو كونفرسيون باسيف باش نفهموا كانت عندنا هي هذه لا سيتوياسيون او 31 12 من لاني ان في الفورنيسور كان عندنا في الكريدي 21700 ولكن نقصت لا ديت ديبيتينا لو فورنيسور بداك ليكار اون كونتربارتي نتاع هاد لو كونت اللي هو 47.02 ديمينيسيون دو ديت هو كونت نتاع لو بيلون اللي تلقاوه في لا كلاس 4 في لو بوست 47 تاع لي زيكار دي كونفرسيون بالنسبه لي زيليمون سيركولون 300 يعني بنفس لو مونطون في لو 31 12 من لاني ان ولكن في لو 1er janvier 1 plus 1 خصنا نديرو لانولاسيون دونك غنديرو لا كونترباساسيون تاع ليكريتور في لو 1er janvier 1 plus 1 دونك الا لاحظتوا هنايا هاد 300 مع 300 تمشي دونك هي لانولاسيون هاد 300 مع 300 تمشي هاد لو كونت ما يبقاش
ولو كونت فورنيسور غادي يولي لا سيتوياسيون دو ديبار ديالو لحقاش هاد 300 مع 300 يتمشي غيبقى 21700 يعني لو مونطون تاع لا ديت في ديك لا دات بحال اللي ما درنا والو يعني حنايا بغينا نديرو هاد 300 اون لا غاتاشي جوست ا ليكزارسيس ان في 1 بلس 1 انولينا هادشي باش نوليو في لا سيتوياسيون دو ديبار حتى نكونستاتيو لا بيرت ولا لو غان اللي كيكون ريال في لو مومون دو ريغلومون. دونك كيما قلت لكم في لو مومون دو ريغلومون تما غادي تبين واش عندنا بيرت دو شونج ولا غان دو شونج اللي يكونوا دي كونت نتاع لا كلاس 6 ولا لا كلاس 7 يعني لي كونت نتاع لو كونت دو برودوي اي شارج. غادي نديرو واحد لا ريكابيتولاسيون نتاع هاد لي زيكار دو كونفرسيون باسيف. عندنا زوج نتاع لي زيكار دو كونفرسيون باسيف زوج ديال لي روبريك. لا روبريك الاولى تلقاوها في 17 في لا كلاس الاولى تلقاو في لا روبريك 17 ايكار دو كونفرسيون باسيف. لا روبريك الثانيه هي 47 هاي تلقاوها في لا كلاس 4 écart de conversion passif les liés aux éléments circulants hors trésorerie. Et là مشيتو لو بلان كونطابل غادي تلاقاو في هاد لي دو روبريك écart de conversion passif بالنسبه 17 écart de conversion passif éléments circulants بالنسبه ل 47. في l'écart de conversion passif 17 عندنا 171 augmentation des créances immobilisées يعني l'augmentation تاع لي كريونس اللي كيكونوا ا لون تيرم. دونك هاد 17 فوقاش كنخدموا به الا كانت واحد لا كريونس ولا واحد لا دات يعني الا كانت اوغمونطاسيون كريونس ايموبيليزي ولا دات دو فينونسمون اللي كيكونوا ا لون تيرم. ديجا لو نو كيوري لكم الا سمعنا كريونس ايموبيليزي راه ا لون تيرم دات دو فينونسمون راه ا لون تيرم. دونك هاد لا روبريك ولا هاد لا روبريك هما كيف يعني دي زيكار دو كونفرسيون باسيف بزوج بيهم كنستعملوهم في لو كا نتاع ان غان لي لاتون واحد لو غان اللي كيكون انفيزيبل يعني بروبابل كامل. ولكن فوقاش كنخدموا ب 17 فوقاش كنخدموا ب 47 17 الا كان اون كريونس ايموبيليزي ولا اون دات دو فينونسمون يعني الا كانت لوبيراسيون كتكون ا لون تيرم يعني كثار من عام. فوقاش كنخدموا بهاد 47 الا كان l'inverse الا كان ديك لوبيراسيون liée par exemple à une opération d'achat de marchandises de vente de marchandises يعني une opération اللي كتكون à court terme قل من عام جينيرالمون. دونك نفس لا لوجيك عندنا 47 صفر واحد augmentation des créances circulantes donc circulantes et non pas immobilisées يعني à court terme ولا 47 صفر زوج diminution des dettes circulantes يعني non pas des dettes de financement يعني هنايا à court terme.